هاي هي بغداد من الداخل، من داخل بغداد بها طعم وريحة وصوت الحياة الحقيقية، مختلفة عن كثير بلاد عربية وأوروبية وأمريكية واسترالية. ما موجودة فقط هاي الشعور إلا في بغداد، في وسط العاصمة الحبيبة بغداد. ليش؟ أسئلة تحتاج لها مجلدات حتى نجاوب ونحصل على جواب شافي وكافي. احنا في العاصمة العراقية بغداد، والأجواء الجميلة مثل ما تشوفوها. أتمنى أن تزوروها وتشوفون المشاعر والأحاسيس والروح الحقيقية في داخلها. شكرا.